تمام يا خواجه؟ تمام يا شباب. خواجه خلي بالك، 15000 جنيه دول جايين بقلع الدرس. وفرحان قوي 15000 جنيه. وما دول فلوس يا ابني، مش بيقولوا برضو كل برغوت على الدم؟ يا برغوت ودم. بص الكلام ده بيعصبني. انت سافرت ايطاليا قبل كده؟ لا. يبقى ما تتكلمش بقى خالص. انا مسافركم ايطاليا، عارفين يعني ايه ايطاليا ولا مش عارفين؟ ايطاليا دي يعني فلوس، كل حته فيها فلوس، الشوارع فيها فلوس، صفيحه الزباله يا ابني هناك هتلاقي فيها فلوس، ترجعوا بقى معاكم دولار ويورو، حاجات كده، امال ايه؟ اسمع منك ربنا، بس مش كنت بتقول هنسافر اليونان؟ معاك حق، انا فعلا قلت كده. بس انا بقى لقيت ايطاليا فيها فلوس اكتر. ايطاليا دي انا متعود عليها، بروحها كتير جدا، فقلت اصحابي ولاد حتتي ولاد منطقتي اسفرهم بلد يكون فيها فلوس كده. غلطان انا؟ عليا النعمه، طول عمري بنقول ان الخواجه ده رجوله وعتره. حبيب قلبي، امتى السفر يا برنس؟